حموديات رمضان وما فيه من حكايات. في ليلة العيد النساء، الدراري وحتى الرجال ساعات يكونوا يديهم ولا صبعتهم مصبوغين بالحنة الحمراء التشينية ولا الحامقة. في صبحية العيد الزينة نسمعوا التسبيح في الجوامع اللي يخلق جو ديني هايل، ويروحوا المصلين باش يصلوا صلاة العيد. العادة تقول باللي كل واحد يلبس حوايج جدد، والأهل يتسالموا بيناتهم على الموسيقى المشهورة تاع عبد الكريم دالي، صحة عيدكم. العائلات الجزائرية يزوروا بعضهم باش يتلاقاو ويتقاسموا أوقات ما تتنساش مع حلويات تقليدية بنينة ترافق قهوة الصباح والطعام الشهي في الفطور. الدراري يستمتعوا بالألعاب والدراهم اللي مدوهم لهم الكبار في هذه المناسبة. وانتوما وش هي عادتكم العائلية بمناسبة العيد؟